حمزة هنا بالبيت. ليش وقفتي؟ مو كنتي رايحة؟ لو عباش دا اكذب عليك واسألي الولد البرا وهم يقولوا لك. خذوا المدام للضيف. ابني وين؟ طلعوني ابني والله. حمزة يا ام، حمزة حبيبي وينك؟ حمزة وينك؟ طلع لي ابني، اقول لك طلع لي ابني. آسف، الأوامر عندي ممنوع أحد يدخل الغرفة. طلع لي ابني، لا حدك بمكانك، وخر وخر عني يا ام. حمزة. لا تخاف حبيبي، لا تخاف، امي ما حد حيسوي لك شيء، جايتك، لا تخاف، لا تخاف امي، لا تخاف حبيبي، وخر عني، وخر عني، طلع لي ابني. اذا لزمت شعره من عنده راح احرقك بمكانك. ادفع عمري كله بس تخليني اشوفه مرة ثانية. ابوس ايدك، صار لي 10 سنين منتظرة هاي اللحظة، بس اريد اشوفه. مو كنتي رايحة؟ ليش رجعتي؟ غبية، زعلت، استعجلت. كنتي رايحة له؟ لا، لا ما رايحة، لا. عبالك يقدر يجيب لك ابنك؟ لا اعرف ما حد يقدر يجيبه بس انت. ابراهيم تخلى عن ابنه وخلاص، راح يسافر. ما يهمني، ما يهمني، ما علي بيه، ما علي، بس اريد احبسه. يعني ما تحبيه؟ لا، لا ما احب. تحبين ولا؟ احبك انت.